السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا واحد الوصفة اللي هي وصفة الشفاء اللي كتصلح لجميع الأمراض. المهم هي معجزة الشفاء. كنحتاجو نص كيلو ديال الشريحة، وبنفس العدد نفس العدد الشريحات كنديروها حتى الثومة. كنحتاجو كاس ديال زيت العود وكاس الماء وقنينة وكاسرونة فاش غنطيبوها. اول مرحله كنديرو ان كنحلو الشريحه من واحد الجانب، وكنشدو الثومه وكنحاولوا نخشيوها وسط ديك الشريحه باش المفعول ديالها كيطلق المفعول ديال الثومه كيطلق في الشريحه. من بعد كنديروهم في واحد الكاسرونه، من بعد كنزيدو ليهم كاس ديال الزيت، عندنا كنزيدو ليهم كاس ديال الماء، وكنديروهم في الكاسرونه ديالنا فوق البوطه كيغليو، كيبقى يغليو تقريبا. المهم تاع العين عاد تبقاي تشوفي حتى تيتبخر داك الماء، كيبقى لنا غير الزيت. ومن بعد كنحيدهم فوق البوطه، ما تغطيوش باش ما يهبطش البخار، يعاود يهبط البخار لهاديك الكاسرونه. من بعد ما كيبرد كنديرو في واحد القنينه اللي معقمه وكتسد مزيان، وكنديروه فيها وكنخليو وكنبداو ناكلو كل وحده كل تقريبا وحده مره، حيت نبغيو نعسو ومره حيت كنفيقو. وهذه مجربه وكنتمنى انكم تجربوها.